مش هينفع كلمه دلوقتي ده حاجه يا جماعه كده مش هيقول العربية يا استاذ محمود بيجيبها. ايوه والله. هاي العربية جدا. خلاص بقى خلينا نركب عربية تتنموا في ايه؟ خلاص يا جماعة. يا ابني خلاص. محمد صورة مع أشرف. صورة مع حبيبتك أستاذ محمد. هو ده ايه ده؟ ايه ده يا عم؟ ايه العربية؟ صور ايه وزفت ايه؟ يلا وفاء. خلاص معلش بقى دلوقتي. صورة مع حضرتك يا باشا. اهو ده انا اللي جايبه اهو جبته لك اهو. اوعى يا عم اوعى يا عم اوعى بقى اوعى يا عم اوعى يا عم محمد بيحبوك يا استاذ محمد كابتن بتاعنا ايدك اهو ايدك انا اهو لا لا اديته تاني خلاص انا والله ما والله ما خدتش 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 والله ما اشرف اشرف اهو طوع يا عم طوع اهو خلاص خلاص قد كده يا ابني ارجع ورا كده صور ايه ده يا ابني في ايه ده ايه ده طب يا اشرف تعال محمد الحمد لله.